سنة سعيده، الله يدخل عليكم هذا العام بالمان والهنا والصحة وكل ما تمنيتو يا ربي، وكل عام وانتم في الف خير ان شاء الله. و اي واحد كيتمنى شي حاجة الله يحقق ليه جميع الامنيات ديالو، البنات والدراري الله يحقق لهم، الله يحقق لكم الامنية ديالكم كاملين. اللي كيتمنى شي حاجة في خاطرو الله يحقق عليه. غادي نقول لكم اسكوسي فوركين، تصبحوا على خير. سمحوني بزاف ماشي ما كنبغيش نشوفكم في les messages، راه غير ما كنت يعني ما في المهم مازال غادي نجاوبكم على الاسئلة ديالكم، ولكن ماشي اليوم. تصبحوا على خير، تهلاو لي فلوسكم، وغادي نعاود نقول لكم اسكوسي فوركين. bye bye، ciao ciao.